خطيب قرأ مصيبة العباس، ذاك ذيك الليلة رأى فاطمة الزهراء، قالت له يا شيخ اقرأ مصيبة العباس كل شي يقول، بس لا تقول طفوا عينه بسام. يا زهراء. قالها ليش مولاتي ما أقول؟ قالت له هاي عين العباس اللي ظلت تحرس زينب ليل ونهار، شلون تقول طفوها بسهم؟ شلون موقف، شلون تربية كلامنا، شلون تربية أم البنين للعباس. أنده وريد جواب شي يسوي عباس، لو قبله طاح حسين ويشوفه ينداس. وخواتك خواتك خدرهن بالله وبيك يا ابني، الله له العيلة يخلي.